السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طبعا ركز معايا على هاد ليكزارسيس، هذا اكزارسيس امبورطون، يعني خصك ضروري تراجعو كامل باش تراجع الدرس ديال لا دغوا دون لو بي. طبعا الدرس كامل هنايا في هاد ليكزارسيس هذا. قال لي اول سؤال مونطري كو ا بي باراليل ا دي. باش مونطري كو ا بي باراليل ا دي يعني ا بي وزيد دي، شني خصني متجهة الموجهة ديال ا بي والمتجهة الموجهة ديال دي. الاتجاه الموجهة ديال ا بي ممكن انني نحسبها، يعني الحساب ديالها ا بي اكس بي موان اكس ا جوج ناقص تلاتة هي ناقص واحد، يكراك بي موان يكراك ا موان زان موان دو هي موان تخوا. دابا نخرجو يو، والاتجاه الموجهة هي موان بي ا بحيث عندنا دي كيتكتب على شكل ا اكس بلس بي اكغيك بلس سي تيكال زيرو. إذا ا ديالنا هي هنايا عندنا هي تلاتة، إذا غنجي غنحذف هاد ا غنعوضها باش بتلاتة، وغنحذف عاود موان بي. حنا عندنا بي هنايا هي ناقص واحد، هانتوما هنايا عندنا ناقص واحد، إذا موان بي هي المقابل لناقص واحد هو واحد، إذا غنمسح ناقص بي نعمل واحد. إذا موراها كنحسبو الديتيرمينون ديال ا بي يو، إلا خرج كيساوي زيرو هما متوازيين. إذا موان زان موان تخوا ان تخوا، دونك موان زان فوا تخوا هي موان تخوا، موان ديال الخاصية موان تخوا فوا ان هي موان تخوا، موان تخوا بلس تخوا est égal à zéro. Alors D parallèle à B. احنا خرجنا السؤال الأولاني بكل سهولة. طبعا شوف السؤال الثاني، قال لي soit D prime la droite passant par A et de vecteur directeur U est égal à 4I moins G. Donnez l'équation cartésienne de D prime. هنا عندنا D prime كيتكتب على شكل AX plus BY plus C est égal à 0. وعندنا U ديالنا هي موان BA. إذا هنا عندنا U ديالنا هنايا 4 موان 1. إذا موان بي ديالنا غنعوضو دابا موان إكس، غنعوض أ بموان زان إكس هي موان إكس دي فتحة بلوس بي ديالنا حنا عندنا هنايا موان بي ديالنا هي 4. إذا بي هي المقابل ديال 4 هي موان 4 إيكغيك بلوس سي إت إيكال أ زيرو. مزيان دابا خصنا هاد السي، حنا شني عندنا قلنا A appartient à D. هانتوما passons par A. قلنا A l'heure. غنعوض دابا بإكس بإكس أ Y A. موان 1 فوا إكس أ موان 4 فوا Y A بلوس سي إيكال أ زيرو. ألوغ هنايا موان 1 إكس أ هي 3 Y A هي 2 موان 4 فوا 2 بلوس سي إيكال أ زيرو. Moins 1 fois 3, moins 3, moins 8, plus 7 égale à 0, moins 3, moins 8, il y a moins 11, plus 7 égale à 0, donc 7 égale à 11, à l'heure ou par suite, on a D prime, moins X, moins 4Y, plus 11 est égal à 0. إلا بغيتي تأكد من متجهة موجهة، عندنا متجهة موجهة هي موان بي أ، حنا عندنا أ إكس بلس بي إكغيك، إذا أ ديالنا هي موان زان، بي ديالنا هي موان بي هي 4، إذا بي هي موان 4. دابا غنمرو للسؤال الموالي، قال لي مونطري كو دي بريم سون 50. بعدا باش نبينو أن دي و دي بريم سون 50 خصنا ديتيرمينون ديال أو ديال دي يو فتحة ديال دي بريم سوم يخالفو زيرو. يعني يو ديالنا عندنا هنايا حنا حسبنا قبيلة هو 1.3، و يو فتحة ديالنا كان لازم أن يدينا يو فتحة هنايا باش متخلطش مع دي. واخا تنعمل مثلا هادي خليها يو هادي عملها بي مثلا، ممكن ماشي مهم لي نوطاسيون، المهم هو أنك تخرج ديكشي صح. A fois moins 1 هي moins 1, moins 4 fois 3 هي moins 11, moins 12 عفوا، إذا moins 1 moins 12 moins 13
différents de 0. Donc, D et D' sont 50. دي الأول. قالك إلا عرفت سي 50 بين أن 50 en E. Alors, غنشوفو E en montrant que E باش نبينو أن son 50 en E خصنا E تكون كتنتمي ل D et E appartient à D'. ضروري جوج الحاجات. montrant que E appartient à D et E appartient à D'. علاش؟ لأن إلا جينا نرسمو مثلا حنا غنرسمو هنايا مثلا هذا D وهذا D فتحة، باش تكون هاد النقطة ديال التقاطع ديال دي فتحة هي هاد أو خصها أو تكون كتنتمي لدي فتحة وكتنتمي لدي. صافي تو سامبلوم. إذا غنجي نكمل، عندنا أو تنتمي لدي، غنعوض المعادلة ديالنا ديال دي هي نرجعو نشوفو معادلة دي، معادلة ديال دي بريماتيك، معادلة ديال دي هي 3x moins y plus 6. 3x moins y plus 6 est égal à 0. Alors, on a xe moins ye plus 6. D'abord, e, il y a moins 1. 3 fois moins xe, il y a moins 1. Ye, il y a 3. Plus 6. Dans moins 3 plus 6. Moins 3, il y a moins 6 plus 6. Donc, des nombres opposés. Dit la somme de deux nombres opposés est égale à 0. Alors, E appartient à D. D'abord, نشوفو D'. L'équation D', il y a moins x moins 4y plus 11. Moins x moins 4y plus 11 est égal à 0. Alors, غنمشيو غنعوضو xe moins xe moins 4ye. إلا عوضنا خرجت زيرو صافي ما راه دي بريم سون 50 اون. الوغ هنايا موان اكس او ديالنا هي موان، اذا موان 1 موان 4 فوا y او هي 3 بلس 11. هنا 1 موان 12 بلس 11. 1 بلس 11 هي 12. 12 موان 12 est égal à 0. Alors, E appartient à D'. هنا ممكن أنك تعمل لا بلاتي، هنا ممكن أنك تعمل 1 150. هنا 2. هنا 3. D'après 1 et 2 et 3, on déduit que يعني استنتج أن on déduit que D' sont 50 يعني متقاطعان في النقطة. دابا غنكملو السؤال الموالي. السؤال الموالي عندنا soit f A0 point du plan A appartient à R, détermine nombre A pour que le quadrilatère ABFE soit un parallélogramme. واخا عندنا parallélogramme كيترسم على هذا الشكل. نرسمو النقاط. دائما خصك ترسم شكل على الأقل اعتباطي باش تقدر أنك تخرج السؤال ديالك. باش تبين أن déterminer nombre A pour que le quadrilatère ABFE soit un parallélogramme باش يكون هنا فحال اللي عطيك معطى أن ABFE متوازي الأضلاع وأعطيني A. On a ABFE est un parallélogramme. دابا غنشوفو الخاصيات. هاد العام غنستخدم، العام اللي فات كنا كنستخدمو الخاصيات د المتجهات، لا هاد العام لا. الوغ AB
parallèle à EF. Vous savez? Donc, déterminant ديال AB دابا هادي داد العام باش يكون واحد مستقيمين متوازيين خصنا الديترمينون ديال المتجهات ديالهم يساوي 0. الوغ ديترمينون ديال AB حنا عندنا ديترمينون ديال ABEF est égal à 0. الوغ حنا عندنا ديترمينون عندنا AB est égal à 0. الوغ ولا c'est-à-dire déterminant AB عندنا هي AB هي 2 moins 3 moins 1 moins 1 moins 3. غنشوفو EF عندنا E غنقصوها F هي A0 ها A0 إذن A moins 1 هي A plus 1 عندنا X F moins XE A moins 1 هي A plus 1 موراها 0 moins 3 حيتاش عندنا EF 0 moins 3 هي moins 3 est égal à 0. دابا غنكمل الوغ غنطبق الخاصية moins 1 fois moins 3 هي 3 moins الخاصية moins 3 fois A plus 1 est égal à 0. Donc 3 moins هي plus 3 fois A plus 1 est égal à 0. 3 plus 3A plus 3 est égal à 0. 3A plus 6 est égal à 0. Donc A est égal à moins 6. 3A est égal à moins 6. حيت الستة جات من الطرف الآخر جات moins 6. A est égal à moins 6 sur 3. Moins 6 sur 3 ها هي نكملو هنايا. Moins 6 هي moins 3 fois 2 sur 3. Alors est égal à moins 2. Alors A est égal à moins 2. إلا بغيتي تأكد. موراها قالك vérifions que F appartient à D. هنا A خرجتنا moins 2. دابا en vérifiant que F appartient à D. D عندنا l'équation cartésienne ديالها هي 3x moins y plus 6 est égal à 0. غنعوض xf moins yf plus 6 est égal à 3 fois moins 2 moins yf il y a 0 plus 6. 3 fois moins 2 il y a moins 6 moins 0 كتزول moins 6 plus 6 est égal à 0. alors بما أنها خرجت كتساوي 0 إذا كتحقق المعادلة. alors f appartient à D. وطبعا هنا كينتهي التمرين ديالنا اللي ملخص لنا الدرس ديال لا دغوا دون لو بلون كامل بالأسئلة ديالو كاملين وبالفقرات ديالو كاملين. وشكرا على التتبع ديالكم.